أبو صابر. نعم. فوفو أنت بدك تيجي تلعب بغرفتي؟ ولا مش بلعب بغرفتك؟ يلا يلا تعالي ناخذ على الغرفة، على الغرفة، تعالي الحلوة الغرفة. لا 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 لا. هي wow محلى اوضتك يا ليت. اوه wow ايش هالاوضة اللي بتجنن هذه. ايه ليت، ايه وين فوفو؟ هيا بابا يا بابا، مين انت؟ أنا فوفو. ما فوفو متغيرة. ايه ده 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 انت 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 فوفو؟ ليه يا فوفو حاطة طاقية؟ عشان الدنيا شمس واقي. وليش نايمة عند ألين؟ ألين عزمتني. عزمتك من هي؟ احنا اثنين. ليش عينيك كبار؟ عيني كبار، عيني عشان اشوفك منيح. تشوف منيح، تشوفيني قصدي منيح. ولا وليش راسك كبير؟ راسي؟ راسي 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 عشان انا شاطرة كثير، يعني مخ كبير. وليش ليش وليش منقارك كبير؟ منقاري؟ منقاري عشان اكل. تاكل يا مامي، خايف تاكلني هاي انت فوفو، صار عندي طم كبير قد البطيخة. وليش ايديك كبار؟ ايديك كبار قصدي. عشان امسكك فيه. لا يا لين، لين يابا. تعالي عندي، قلت لك تجيبيش عمو صابر صح؟ لا خلص. اكلك؟ لا. حكي عطا، احنا اصدقاء بدناش عمو صابر.